والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض الوصفة الجبارة ديت. هنعمل الفراخ التكة بطريقة سهلة وبسيطة واقتصادية ان شاء الله. مش هتكلفي كتير ولا هتشتري من بره حاجات كتير. هنعمل جنبها كمان الصوص الهندي اللي بيتقدم جنبها في اشهر المطاعم واللي بندور عليها علشان خاطر الصوص ده، وكمان شوية رز أبيض، وهتبقى أكلة في منتهى الجمال. غدا عشاء هتعجبك جدا جدا جدا، مش هيختلف عليها اتنين في البيت. ديت الفراخ اللي أنا مجمعاها في كيس عبارة عن دبابيس. حتى لو حابة تعمليها بفرخة كاملة عادي جدا، الوصفة هتبقى في منتهى الجمال. أنا كنت مجمعة الدبابيس ديت ولسه موجودة عندي من رمضان، خرجتها وحبينا إن احنا نعمل مع بعض الوصفة الجميلة دي. أنا قبل ما بحط الفراخ في الكيس بعد ما بغسلها